إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون. سبحان الله ما شاء الله बहुत وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن. سبحان الله. ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به. فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به. سبحان الله. وذلك هو الفوز العظيم. سبحان الله. التائبون العابدون الحامدون التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله.
وبشر المؤمنين